باغا سكيري. انا ما عرفتش، عزازين عليا السكيريه، والله حتى كنهضر بصح. ما عرفت، عزازين عليا دوك اللي كيكونوا كيشربوا. بغيتي سكيري؟ دابا انت تصدمتي، داكشي علاش قلت لك حتى واحد ما يتصدم. انا عزازين عليا السكيريه. انا ما كرهت لك شي سكيري، خلي عشتك كل نهار، انا مالي. غيخلي عشتي. كنحماق على السكيريه، فين ما كاين شي سكيري عزازين عليا. والله حتى حنان، والله حتى دراوش، ما عمرها دار صراحة. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. غادي نعاود لك على هاد السكيري، غنعاود لك عليها، نعاود لك عليها واحد المقطع. كان واحد الفقيه صلى العشاء، سد الجامع اسيدي، خرج من الجامع ما كاينش طوموبيل. هادوك المصلين اللي كيخرج كيشير لي باش يوصلو، حتى واحد ما بغى يوصلو. اللي كيشير ليه حتى واحد ما بغى يوصلو. اما غيدوز غير واحد طالق الموسيقى تاع الجهد، قاري في l'autoroute بين الحياة والموت، الحشوه الحشوه، ما لقيناش الدواء اسيدي، ما عليناش. قال لي السي الفقيه اش كدير لنا؟ السي الفقيه هذا، اطلع صاحبي، طلع طلع وصلك اسيدي. نعم سيدي، داه طلعوا وصلوا حتى للدار، وعطاه تقريبا واحد الجوا فيه الفلوس. قال لي واحد البركة. قال لي السي الفقيه دعي معايا. قال لي سير لا يعفو عليك، انت سيري لا يعفو عليك من هذا البلية.